سلام الفاميلا، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد القصريه ديال الكسكسو، كسكسو ديال الدار. هنا راه صيباتو الاخت ديالي. بالمناسبة كان مات واحد السيد جارنا الله يرحمه مسكين، كان نعمه الجار عمي عبد السلام الله يرحمه والله يوسع ليه ضيقه القبور والله يرحم الزوج ديالي. وحنا الجيران دائما يعني بقى فينا هاد العادة القديمة ديال الناس القدام، ان مني كيكون ميت شي واحد هكا في الجيران ضروري خصنا نديرو الفطور وخصنا نديرو هكا الغدا الكسكسو. يعني كل واحد وبداك الشيء اللي قدروا عليه الله راه كيقوم بالواجب. والله يديمها نعمه ويحفظها من الزوال يا ربي، والله يرحمه ويرحم جميع موتى المسلمين، والله يوصلنا عليه مؤمنين شهداء ان شاء الله، اللهم تقبل يا رب.